مساكم الله بالخير ومساكم الله بالخير. معاكم اخوك مشعل احمر، وانا في دوله اقصى ارتفاع فيها 2.5 متر عن سطح الارض، وتعتبر عاصمه شهور العسل. الدولة اللي احنا فيها اسمها المالديفز، اطلق عليها الاسم من لغة التاميل مالا ديفيانا، وتعني قلادة من الجزر. صج اسم جميل ويرمز لها لانها دولة جزر، وفيها 1192 جزيرة، باختصار دولة مكونة من جزر. وسائل التنقل في عاصمة المالديف يا سيكل يا ونيت. احنا نقينا الوانيت عشان قشنا كثير. المالديفز دولة مسلمة من أوائل القرن ال11. ملك المالديفز في ذاك الوقت اسمه دوفمي اعتنق الإسلام وغير اسمه وصار السلطان محمد العادل، وكل هذا بسبب التاجر المغربي الحافظ أبو البركات يوسف البربري، واللي كتب هالكلام الرحال ابن بطوطة في القرن ال12. وهذا أقدم مسجد في المالديف، وانبنى في القرن ال16، وفي قبر التاجر الحافظ المغربي. أصدقائي في هذه الرحلة بدر الهندي ومحمد الجاسم، وهم غواصين ومصورين وأطباء أسنان بعد. باختصار رحلة فول باكج وما تحاتي أسنانك. بعد اليوم الأول في عاصمة المالديفز مالي، شفنا مالي، شفنا شوارعها، وباقي لنا 3 أماكن نشوفها مع بعض، بعدين نكمل مسيرتنا في البحر. سوق الخضار والفواكه هذا أكبر سوق في المالديفز، وتقريبا أغلب منتجاته مستوردة من السيلان، لأن الزراعة في المالديفز ما تكفي أهلها. سمكة المنشار أو سمكة السيف يجففونها، وهذه عبارة عن التونة مجففة أيضا. Thank you very much. مراكب الصيد متواجدة بكثرة في العاصمة، لأن البحر أهم مصدر للدخل في المالديفز، يأكلون من خيره ويصدرون حق العالم. يعتمد اقتصاد المالديفز على وايد اشياء، ومنها صيد الاسماك، ومشهورين وايد بالتونه. عقب اليوم ونص في العاصمة مالي وصلنا حق هدفنا، واللي هو يخت مخصص للغوص. اليخت هذا فعلا ضخم، طوله تقريبا 110 قدم، ويشيل أكثر من 18 غواص مع عدتهم. يا جماعة الهواء حلو، الجو عجيب. في أول ليلة تجمعنا مع باقي المجموعة وشرحوا لنا الرحلة وطريقة الغوصات والأماكن اللي نحتاجها في اليخت ومواعيد الأكل والغوص. يبتدي يومنا الأول في هذه الرحلة البحرية، ومثل ما أنتم شايفين هذه عديدنا جهزناهم علشان نغوص ونوريكم الحياة البحرية في المالديفز. في يخت ثاني ماشي ورانا طول الوقت، والعدة اللي شفتوها وأغراض الغوص موجودة فيها، علشان اليخت الكبير يكون مريح وما في دثرة من عدة الغوص. Go! الكاميرا اللي أصور فيها حجمها ووزنها كبير، ولازم أحد يعاونني فيها عقب ما أطب الماي. السلحفاة هذه على بالها انها نعامة، من الخوف حاطة راسها بين الصخر. حقك علينا، سامحينا، هم زعلانة. في غوص الأعماق يكون وايد صعب نصور بألوان، لأن الضوء يكون أقل، ومثل ما شفتوا قبل شوي انعدام الألوان، لأن الأعماق تحتاج إضاءة أكثر من اللي كانت عندي. أعرفكم على صديقي اللي لازم أصوره في كل رحلة غوص، النانوج البني، وطبعا هو سام، لا تخافون أمون عليه، وبيني وبينه صداقة عتيجة. الشجاعة في هالسمكة صراحة ما شفتها بالقروش،
ولا وتقول لي الحجم مو كل شيء يا مشعل. علشان نحافظ على عدة التصوير لازم عقب كل غوصة ننقع الكاميرا بماي حلو يشيل الملح. وعقب البريك غوص طبعا. لما يقولون طبيعة المالديفز خلابة يقصدون الحياة البحرية لأنها متنوعة. أعرفكم على الخلاب شيطان البحر، ولما شفته قلبي فعلا فز لأنه كان من أمنياتي إني أشوفه وأصوره لكم. حيوان فعلا ضخم وممكن يوصل عرضه إلى 7 متر، اللي شفناه على 4 متر تقريبا. اللي قاعد تشوفونه هذا نوع من انواع اللخم واسمه ايجل راي، وحجمه كان 30 سنتي تقريبا، يعني توه يحبي. والصورة هذه من افضل الصور اللي التقطتها بحياتي. بالمحطة اللي كنا غايصين فيها كان في مجموعة من قروش البلاك تيب، وسميناها محطة لأن بأطراف المرجان تيار ويتجمعون مجموعات من الأسماك، والقروش تتغذى أحيانا بهالمكان. يا جماعة صدق كانوا قراب وشعور يخوف ووناسة، شيء غريب ما أقدر أوصفه. الشيء الحلو بهالرحلة انهم مجهزين خطة ترفيهية كاملة، كل اللي عليك انك تاكل، تشرب، تغوص وتتشمس وتنام وتعيد طبعا. غوص الليل بالمالديفز مختلف لأنه صج أكشن وحماس. اللخمة هذه فعلا كانت ملقوفة وحزتها من الخرعة، صج تفخت البي سي. وايد حيوانات تكون نشيطة في الليل، والسبب انها تصيد السمك النايم مثل صديقنا النانوج. الغوصة هذه فعلا ديلكس، فيها لخم، ترفالي وقروش بعد. النوع هذا اسمه نيرس شارك، وأسنانه شبه معدومة لأنها جدا صغيرة، باختصار قرش أليف. الغوصة هذه كانت من أجمل غوصات الليل اللي سويتها في حياتي.
ومن فعاليات هذه الرحلة البحرية نكتشف هذه الجزيرة ونشوي فيها. الجزيرة كانت صدق صغيرة وأغلبها كان شاطئ، بس الغروب فيها روعة. عقب الجزيرة واحنا في طريقنا للغوص على الحطام، وقفنا يم جزيرة صغيرة علشان نصور العزيز إلى القلب، القرش الحوتي، واللي ممكن يوصل طوله 12 متر، وكان أيضا من أمنياتي أني أشوفه وأصوره لكم. والحين نكمل طريقنا للحطام. Go! في لقطات تكون جدا نادرة، وكنت محظوظ اني التقط هاللقطة. تزاوج اللخم في اعمق نقطة في هذا الحطام. غوصات الحطام كأنها غوصات في متحف تاريخي انبنت عليه حياة ثانية طبيعية مثل المرجان وغيره. كل ليلة في هذه الرحلة شيء جديد، غوصة ليلية غريبة، عشاء فاخر على الجزيرة، واليوم عشاء فوق اليخت. وعلى كذي هذه كانت رحلتي إلى المالديفز. أتمنى أنها عجبتكم. تابعوني في الفيديوهات الجاية، ومشكورين ومع السلامة.